هنعرف نقولها ولا ايه؟ هنقولها يعني احنا ماشي هنقولها قد ما هنقدر، مش هتطلع زي ما بتتسمع على المسرح، بس هنحاول. بس احنا اغانينا مبنيه على الغناء الجماعي اللي هو فيه خطوط، فانت دلوقتي هتسمع مثلا خطين بس. خطين بس يعني. طيب معلش هنحط ده في اعتبارنا. هي طبعا اشعار فؤاد حداد واسمها سحور ابو الطيب. بتقول: حيوا اهل الشام يا اهل الله، صابره وهشام وما شاء الله، كلهم قد صام وقد صلى، يا ابو زيد الخيل ما تقلقش، كلهم قد نام مؤدي الفرض تحت هذا الليل وهذه الارض، كلهم قد نام مؤدي الفرض، قولوا للاحلام ما تقلقش، ان يكن او كان ندى البلبل في شجر لبنان ما عنقدش، والرقاب اقلام مطاطيه تكتب الايام مطاطيه، سبت شغلي وجيت اسحركم، دق قلبي في بيت مسافركم، مت ما استنيت لاخركم، يا تجار الزيت بخاطركم، شاعر حداد حيخبركم ان اسمي جهاد بدمعاتي، اسمي الاستشهاد في طلعاتي، كنت رد بلال على المدنة، يا ابو زيد هلال ورمضنا، كنت مهر النور مغمضنا، شاب فوق السور كما يلزم، لم ازل منصور ولم اهزم، عند ست بحور تغرقني والجنان الحور تعرقني، حيوا اهل الله يا اهل الله، يا عباد الله عباد الله، تعرف الانسان من الطلة، حط قلبي شهود على الطبلة، تعرف الانسان من الشوف، لا ترى مهواه ولا خوف، لا ترى ادناه بيتدلى، لا ترى اعلاه ولا بيشهق في شحوب النار، وفي الازرق والقمر مسروق، وما جانا في تغني الشروق، ومي جانا لا خرج مطرود، ولا غيب قد ثبت في الدار، واثبتها هاديا للدار، وهاديني في امم اطوار، يناديني كنت في الاشعار، من حمالي الدار حماديني، سيفي من ابطال حماديني، يا نقى الاسلام فرح بلبل في مدى الاسلام، فلسطيني مثل موج البحر مثل الموج، حيث لا تلتام جراحاتي، حيث لا تلتام ولا تزبل، حيث كل ختام لآهاتي يبتدي من الآن، من الآتي مثل موج البحر مثل الموج، قولوا للقلقان ما يقلقش، دولة الأحلام ما تقلقش، تحت هذا الليل وهذه الأرض كلهم قد نام مؤدي الفرض، يا ابو زيد الخيل ما تقلقش، كلهم قد صام وقد صلى، صابرة وعصام، وما شاء الله حيوا أهل الشام، يا عباد الله عباد الله يا عباد وهذه
الشام، حيوا أهل الشام. الله. يعني والله الواحد كاد يكون ما يصدقش انه كان عندنا كل الفن الاصيل والرائع ده وقاعدين 30 سنه يعني نسمع ونتفرج على يعني زباله الا من رحم ربي.